انا النهارده مش شايف ان الطالب لازم يبقى عنده 18 سنه عشان يخش الجامعه. انا النهارده واحد من اللي انا لسه معينه جديد، شاب اسمه مروان، عنده 14 سنه، دخل الجامعه وهو عنده 14 سنه وتخرج وهو عنده 18 سنه، وهو اللي ماسك دلوقتي السبيس اكسبلوريشن بتاعي والدراسه على السبيس والكلام ده كله. فانا مش شايف ان التدرج السني اللي احنا شغالين بيه ده لازم نستمر عليه. عشان انا شايف ان طالب ممكن وهو عنده 14 سنه يبتدي يشتغل، 15 سنه يبتدي يشتغل، 16 سنه يبتدي يشتغل. فما مش شايف ان السنه الدراسيه بتاعتنا هي ماشيه صح. فيعني بس ده هو دي حاجه عامه غريبه، يعني قصدي مختلفه، بس مش ليا ان انا اللي اقول يعني. هي بس هو طبعا الولد ده دخل لان اصلا انا كده لا انا معاك في حاجات كتير بتقولها، لان انا اصلا شايف ان دلوقتي الكريكولم نفسه او الحاجه اللي بتدرس نفسها المنهج. مستحيل المنهج نفسه اصلا بسرعه الاي اي اصلا. يا جماعه انسوا احنا الدكتوره هالة لما كانت موجوده كان في طالب عنده 14 سنة اتقبل في جامعة زويل وما عرفناش ندخله الجامعة إلا لما الرئيس طلع قرار بكده. فإحنا عندنا مواضيع مش سهلة شوية. بس معلش احنا هنرجع خطوة لورا. انت قلت دلوقتي ان المهندس او العاملين معاك اللي هم متخرجين من جامعة وكده، مش الدبلوم، المهندسين وكده، لما قلت لهم زودوا الاي اي وزودوا التكنولوجي في حياتكم، اداك ريزلت، اداك نتيجه اكتر من هايله. فده معناه اللي انا استنتجته منك انه برضو الشاب لازم ياخد طريق الدراسه الطبيعي بتاعه ويخلص ويبقى مهندس، وبعد كده بيضيف اليها، او وهو لكن هو مش هيبقى عنده الخبره ان هو يحط الاي اي اصلا بالطريقه الصحيحه لان ما عندوش الاساس، او يحاول يشتغل. النهارده كنت في جامعه القاهره مع وزير التعليم العالي، وقال فكره أنا شايفها هايلة جدا، إنه هو عايز الدكاترة الشباب تبتدي تشتغل مع الشركات ومع المصانع، وهم هيعملوا مشاريع الدكاترة الدكاترة اللي هم المعلمين بس الصغيرين يعملوا مشاريع مع الشركات الصناعية. وزارة التعليم هتتكفل بأول شهرين لحد ما يجيبوا الدراسة، وبعد كده هيقسم الكوست بتاع المشروع ما بين وزارة التعليم وما بين الشركات. فأنا هتبنى كل الدكاترة دي، إن أنا يبقى عندي دكاترة ييجوا ياخدوا مشاريع ويشتغلوا عليهم. أنا رحت زرت شركة فاليو. شركة فاليو دي من أهم الشركات في العالم، دي اللي عاملة المواتير الكهرباء وعاملة وحدات الإضاءة وعاملة التكييفات وعاملة كل الكلام ده. شركة فاليو دي كل المهندسين بتوعها فين تفتكروا؟ هنا في مصر مثلا في الآخر في سمارت فيليج 7000 مهندس مصري هم الهب بتاع الاي اي بتاع شركة فاليو. كل المواتير اللي انتوا شايفينها دي كلها امخاخ مصرية، هي الهب بتاعت. انا رحت اترعبت من المنظر اللي انا شفته. هو انا بتهيألي لو انا عايز بس افهم الناس او احاول الخص اللي حضرتك بتحاول تقوله للصناعة، بالذات للصناعة، الناس اللي في مجال الصناعة، ان لازم كده لازم تقعد تتعلم الذكاء الاصطناعي وتحاول تخليه ان هو بيساعدك ان انت تزود انتاجيتك بالظبط. انت كواحد فني. صح. ولو انت حصل كده كل شوية في صناعة هتروح، ممكن مثلا فجأة العربيات تبقى خلاص كلها روبوت، تمام. صح. بس بقى فجأة في صناعة جديدة اسمها ان انا بصنع روبوت. فانا هاخد نفس اللي انا اتعلمته واروح اعمله في الصناعة دي. صح. فستيل هيفضل مصر فيها صناعة جامدة، لان الفني اللي اتعلم يقدر يطبق ده هنا ويطبق ده هنا ويطبق ده هنا. فبتهيألي ده اللي حضرتك بتحاول تقوله بالزبط. ان كل شوية هنخش في صناعة جديدة. وعايز اقول برضك ان السواق هيبقى ايه في حالة ان العربية من غير سواق؟ هيبقى تكنولوجي بقى. السواق هيبقى ايه؟ هيبقى بطلر، مش هيبقى سواق. هيبقى دوره مختلف، هيبقى بطلر بدل ما هو يبقى سواق. فأهم حاجة أنا أقدر بطلر دي شغلانة تانية خالص.
ما انا قصدي انه لازم يتعلم شغلانه تانية، ما شغلانه ولا يتعلم حاجه في عالم السواقه والسيارات. مش شرط مش شرط آه. مش شرط، ما مش شرط. في شغلانات هتموت. بطلر دي يا جماعه زي لازم نعترف ان احنا خادم في شغلانات هتموت، ويتر. فلازم نتعامل مع ان الشغلانات هتموت. فلازم نقول ان انا اول حاجه قلتها لهم النهارده في جامعه القاهره ان الناس لازم تتعلم انها تتعلم. تتعلم ايه ده مش مهم، انا ما اعرفش. انا كنت زمان بقول للناس اتعلموا كودينج، بعد سنتين قلت الكودينج ما بقالوش لازمه، خلاص بقيت اقول لهم اتعلموا البرومتنج ما بقالوش لازمه، بقى حتى الاب هي اللي بتعمل لي البرومت اللي انا لازم اقوله. بقيت اهمل حتى في السبيلنج بقى يصلح لي السبيلنج بتاعي طبعا. يعني. فانا قصدي ما اقعدش بقى اشغل بالي ان انا لا انت قلت لي كذا او انت قلت لي كذا. لا، انت حاول تلاقي جاب تقدر تلاقي فيها opportunity. وانا باللي انا شايفه النهارده الجاب موجوده، بس احنا حافظين مش فاهمين. فاهم انا يعني احنا بنقول طب ما انتوا قلتوا لنا كده. فلو حد شايف انه يقدر يقول لابنه او بنته النهارده خد الكارير ده او كارير الطب ده كارير مضمون، يبقى غلطان. مفيش حاجه مضمونه دلوقتي. مفيش حاجه مضمونه. لا ده اكيد اصلا. احنا النهارده في خلال 5 سنين هنعمل ادويه اللي كانت بتقعد 10 سنين هنعملها في خلال 6 اشهر. ده في 5 سنين يعني، مش في خلال يعني 100 سنه. بدل ما كانوا بيقعدوا يعملوا هيومن ترايلز بال10 سنين. في تخصصات في الطب هتنتهي، في تخصصات في الهندسه هتنتهي اكيد يعني. فما حدش يقدر يقول ايه اللي جاي.